السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذي الأعزاء، كيف حالكم؟ بخير، كنتمنى إن شاء الله تكونوا مزيان. إذا اليوم إن شاء الله تبارك وتعالى غنشوفوا لا كوريكسيون ديال الكونترول الثاني، هذا النموذج الثالث. بطبيعة الحال الكونترول ديال الثاني إعدادي كوليج انترناسيونال. إذا نبداو على بركة الله. دائما لو نو لو برينو والرقم ديالنا ما نساوهمش، هذا أول شيء نبداو به في الكونترول، ثم نتوكل على الله تبارك وتعالى ونبداو على بركة الله. دونك قبل ما نبداو كما العادة راكم غادي تلقاو في صندوق الوصف لتحت ديال الفيديو غتلقاو البي دي اف. دخلوا اللين تيليشارجيو البي دي اف، وما تنساوش تشتركوا في الموقع، راه الموقع خاص بالقناة، وكذلك تشتركوا في القناة ديالكم، خدموا الكنترول، ثم اجيو نشوفوا الحل. اذا نبداو على بركه الله. الحل ديال الكنترول بطبيعه الحال خصك تكون خدمتي الكنترول باش تستافد اكثر. اذا من طبيعه الحال ملي خدمتي الكنترول لقيتي بزاف ديال الصعوبات، اجيو نتعاونوا على هاد الصعوبات هذه باش ان شاء الله تبارك وتعالى نتعلموا نخدموا لي كنترول باش نتعلموا نجيبوا نقاط زوينه. دونك ليكزارسيس الاول عليه 2.5، عفوا السؤال الاول عليه 2.5 بوان، يعني جوج نقاط فاصل 5. عندنا أتميم الفراغات، compléter les phrases ci-dessous par les mots convenables de la liste suivante. يعني عندنا هاد لا ليست هادي وعندنا الفراغات خصنا نملؤهم بهاد الكلمات. عندنا برودوي، وكتعرفوا شنو هو برودوي. عندنا بيتان، وكتعرفوا شنو هو البيتان. شيميك، كتعرفوا شنو هي شيميك. ديوكسيجين كتعرفوه مزيان. رياكتيف كتعرفوه مزيان. هاد الكلمات هادي هما لي مو كلي، يعني الكلمات المفتاحيه ديال الدروس ديالنا. مفهوم؟ خصني ضروري نكون عارف شنو هو برودوي، ونكون عارف البيطان شنو هو، ونكون عارف شيميك اش كتعني، ونكون عارف ديوكسيجين اش كتعني، وتكون عارف رياكتيف اش كتعني. واضح؟ تري بيان. دونك او كور دو لا كومبيسيون دو بيتان، خلال احتراق البيتان، لو اي لو كومبيرون. مزيان. خلال الاحتراق ديال البيتان شكون هو الكومبيرون؟ وحنا عارفين ان الكومبيرون راه عندنا جسم واحد، شكون هو؟ دائما لو كومبيرون هو لو ديوكسيجين. ديما نشوف لو كومبيرون عرفوا راه هو لو ديوكسيجين. دونك هنا لو ديوكسيجين يعني ثنائي الاكسجين. واضح؟ لو ديوكسيجين اي لو كومبيرون. دونك لو ديوكسيجين هو لو كومبيرون اي لو كومبيستيبل. دونك حنا كنهضروا على لا كومبيسيون ديال البيوتان. دونك شكون الجسم اللي كنحرقوه؟ دونك هو البيوتان. دونك الكومبيستيبل راه هو لو بيوتان، هو البيوتان. واضح؟ دونك كما شفتوا هذا سهل جدا. Une réaction chimique est une transformation. دونك لاحظتوا هنا اش كيتحدث لنا؟ كيتحدث لنا على تعريف ديال التفاعل الكيميائي. دونك خصنا نكون حافظو. est une transformation au cours de laquelle des corps sont consommés, appelés, et d'autres corps sont formés, appelés. Donc une transformation, une réaction chimique est une transformation. Est une transformation physique ou bien chimique. Très bien. Donc هو واحد التحول كيميائي شيميك. علاش اسيدي راه واحد لا ترانسفورماسيون شيميك؟ يلا علاش لا رياكسيون شيميك سي اون ترانسفورماسيون شيميك؟ علاش ما نقولوا ترانسفورماسيون فيزيك؟ علاش؟ كار لان او كور يعني ديال هاد لا رياكسيون شيميك هذا دي كور سون كونسومي، يعني واحد الاجسام تتختفى، تتكونسوما، تستهلك. شكون كنسميوهم هادو الاجسام اللي كتستهلك؟ اش كنسميوها؟ كنسميوها لي رياكتيف. تبارك الله عليكم، كنسميوها لي رياكتيف يعني المتفاعلات، كنسميوها لي رياكتيف. تري بيان. اي دوطخ كور سون فورمي، وكيظهروا اجسام جداد اش كنسميوهم؟ كنسميوهم برودوي. تري بيان، تبارك الله عليكم، كنسميوهم لي برودوي. اذا دابا الا بغينا نديرو ديك لا رياكسيون، نديرو ليه واحد الشيماتيزاسيون. دونك كيكونوا عندنا رياكتيف، ياك؟ هاد لي رياكتيف كيتفاعلوا مع بعضياتهم، بحال مثلا البيوتان مع الديوكسيجين، هادو هما لي رياكتيف، ولا كيقدروا يكونوا واحدين اخرين. دونك هاد لي رياكتيف كيتفاعلوا فيما بينهم، واش كيعطيونا برودوي. دونك توجور ملي كتكون عندنا شي حاجه هنا وكتختفى
كتكونسوما كتعطينا شي حاجه جديده، هذيك الساعه تيكون عندنا رياكسيون شيميك. اما الا كانت عندنا مثلا ليطا ليكيد هنا وهنا ولا ليطا سوليد او ليطا غازو، هذا راه ترانسفورماسيون فيزيك. دونك هذا هو المعنى ديال ترانسفورماسيون شيميك. تري بيان. ensuite la question الثاني كما كتشوفوا سي تري فاسيل. عندنا كومبيسيون كومبليت وعندنا كومبيسيون انكومبليت، خصنا نربطوا كل وحده مع لي زانديكاسيون ديالها. هذا اكزرسيس زوين غتستافدوا منه شي حويجات تزيدوا تفهموا بهم الدرس ديالكم. دونك الا كانت لا كومبيسيون كومبليت، هذا اش كيعني؟ كيعني مجموعه من الامور، منها واش لا فلام غتكون جون، واش الشعله غتكون صفراء الا كانت لا كومبيسيون كومبليت، لا. الفيغول غتكون اوفيرت، وي، يعني داك الفتحه ديال الهواء خصها تكون مفتوحه. تري بيان. الفيغول غتكون فيرمي، لا حنا قلنا خصها تكون اوفيرت لان لا كومبيسيون راه كومبليت، لان الاحتراق راه كامل. لا فلام غادي تكون بلو، الشعله غادي تكون زرقاء. دونك هادو هما الاجوبه ديال لا كومبيسيون كومبليت. هذا المعنى ديالها ان الا كانت عندنا لا كومبيسيون كومبليت كتكون عندنا لا فيغول اوفيرت، وكتكون عندنا لا فلام بلو، وكتكون عندنا حاجه واحده اخرى نقدروا نعرفوا منها لا كومبيسيون راه كومبليت، اللي هي لا كونتيتي دو ديوكسيجين. الا كانت لا كونتيتي ديال لو ديوكسيجين غروند كبيره، دونك راه لا كومبيسيون كومبليت. ونقدروا نعرفوا لا كومبيسيون راه كومبليت من خلال لي برودوي. الا كانوا عندنا لي دو برودوي راه كنعرفوا لا كومبيسيون راه كومبليت. دابا الا كانت لا كومبيسيون انكومبليت، هذا كيعني ان لا فلام راه غادي تكون جون، وان لا فيغول غتكون فيرمي. راه ممكن نمشيو العكس، الا كانت لا فلام جون غتكون لا كومبيسيون كومبليت، الا كانت لا فيغول فيرمي غتكون لا كومبيسيون انكومبليت. واضح؟ كذلك الا كانت الفيغول اوفيرت راه تكون لا كومبيسيون كومبليت، كانت لا فلام بلو راه تكون لا كومبيسيون كومبليت. واضح؟ سواء نمشيو من هذا المنحى لهذا المنحى، سواء من هذا المنحى لهذا المنحى. اذا حنا في لي زيكزارسيس اللي غيعطيونا راه اما يعطينا واحد لا كومبيسيون كومبليت ويقول لي اعطي يعني كيفاش كتكون لا كومبيسيون كومبليت وباش كنتعرفوا عليها، او يعطينا شي حاجه باش كنعرفوا لا كومبيسيون راه كومبليت ويقول لنا واش هي كومبليت ولا انكومبليت. واضح؟ تري بيان. سيتي دو دونجي دي كومبيسيون. عطي بعض جوج الاخطار ديال لي كومبيسيون، وهادو نخليكم تجاوبوا عليهم في لي كومونتير لانهم عندكم في الدرس وكثار، ما كاينش غير واحد ولا جوج، كاين لي دونجي كثار، عطيهم لينا في لي كومونتير. تري بيان. équilibrer les équations chimiques suivantes. عندنا هاد لي زيكواسيون شيميك خصنا ندير ليهم ليكليبراسيون، لكن واحد الاشاره هنا راه بالنسبه للكونترول الثاني قليل الاساتذه يعني اللي كيكونوا وصلوا لهاد لي زيكواسيون، لهذا اللي داروهم وعندهم في الكونترول يتبعوا معايا، واللي ما داروهمش يدوزوا الفيديو واحد شويه ويمشيو باش يمشيو مباشره للتتمه، لان هاد لابارتي ما تكونش داخله عندهم في الكونترول، واللي يبقاو حتى هما يستافدوا لانها تكون داخله عندهم في الكونترول الثالث. واضح؟ تكون داخله في الكونترول الثالث. لي زيكواسيون زوينين ظريفين، خصنا نتعلموا كيفاش نتعاملوا معاهم. دونك عندنا ليكواسيون الاولى SO2 بلس O2 اش كيعطينا؟ كيعطينا SO3. انا ما غاديش نبدا لكم بهذه، غادي نبدا لكم بليكواسيون تكون بسيطه بحال هاد N. نخليو هادي ترجعونا من بعد. واضح؟ خليوها ترجعونا من بعد. نبداو ب N2 بلس H2 اش كيعطينا؟ كيعطينا NH3. اذا اول حاجه ملي كنبغي نيكيليبري ليكواسيون خصني نتذكر لا لوا دو لا كونسيرفاسيون دي زاتوم اون جونر اي اون نومبر. هادشي يا استاذ المعنى ديال هاد لا لوا هو ان لي زاتوم اللي خصهم يكونوا في لي رياكتيف خصهم يكونوا في لي برودوي، واخا كذلك نفس العدد ديال هاد لي زاتوم اللي كاين في لي رياكتيف خصو يكون كذلك في لي برودوي. اجي نشوفوا شكون هما لي زاتوم اللي كاين في لي رياكتيف. هادو هما لي رياكتيف. شكون هما لي زاتوم اللي كاين فيهم؟ ما تقولش هي N2 N2 راه موليكول. دونك شكون هي لاطوم اللي كاين في هاد الموليكول؟ كاينه الان اللي هي الازوت، هي ان. شكون هي لا موليكول لاطوم اللي كاينه في هاد لا موليكول؟ كاينه الهيدروجين. دونك في لي رياكتيف عندي جوج الانواع ديال لي زاتوم، عندي ان وعندي اش. نجي لي برودوي، شكون هما لي زاتوم اللي عندي؟ عندي ان وعندي اش.
فين هي ان ها هي، فين هي اش ها هي. اذا حنا لا جينا نشوفوا داك لا لوا اللي تيقول لنا لا لوا دو لا كونسيرفاسيون دي زاتوم اون جونغ، يعني النوع، نفس الانواع اللي عندي في الرياكتيف ها هما كاينين في لي برودوي. مزيان، اذا لا بارتي الاولى ديال هذا القانون هي موجوده. لا بارتي الثانيه ديال القانون وهي ان نفس العدد ديال لي زاتوم اللي كاينين في الرياكتيف خصو يكون في لي برودوي. اجي نشوفوا واش هاد لا بارتي الثانيه ديال لا لوا فيريفي. شحال عندنا من اطوم ديال الازوت؟ عندنا هنا جوج. وشحال عندنا في لي برودوي؟ فوالا عندنا ان اطوم. نجيو للهيدروجين، شحال عندنا هنا؟ جوج. شحال عندنا هنا؟ ثلاثة. اذا كنشوفوا ان العدد اللي عندنا هنا ماشي هو اللي عندنا هنا. اذا اش خصنا نديرو؟ اون دوا ايكيليبري ليكواسيون. كيفاش غادي ايكيليبريو ليكواسيون؟ اذا هنا خصني نكون كنشوف شويه وكنحنزز، كندير واحد النظره على ليكواسيون كامله باش نعرف باش غادي نبدا. لكن كاينه بعض الخطوات احيانا خصنا نطبقوها واحيانا ما نطبقوهاش، لكن عموما كتطبق. هي اولا ملي كنبغي نيكيليبري خصني ندير هذه الطريقه. واضح؟ هذه الطريقه كما شفنا دابا، نحط لي زاتوم اللي عندي ونحط العدد ديالهم حداهم. هذه اول حاجه. ثم كنبدا نيكيليبري لي زاتوم اللي كاينين في رياكتيف واحد. مثلا كما كتشوفوا هادو كلهم لي الازوت كاينه في رياكتيف واحد، الهيدروجين كاينه في رياكتيف واحد. هذه ما غاديش، ما كاينش عندنا في هاد ليكواسيون، تنشوفوها من بعد. غنشوفها في هاد ليكواسيون هادي. دونك دابا هنا سوا نبدا بالازوت هو الاول، سوا نبدا بالهيدروجين هو الاول. اذا انا ملي غادي نزيد، شنو غادي نزيد؟ غادي نزيد واحد الاعداد. هاد الاعداد فين عندي الحق نزيدهم؟ عندي الحق نزيدهم هنا قدام لي زاتوم ولي موليكول. دونك هادو كلهم اللي عندي سي سون دي موليكول. هنا فين عندي الحق نزيد، ما عنديش الحق نغير هاد العدد ولا نكتب بيناتهم هنا ولا شي داك الامور اللي كديروا. عندي الحق نزيد عدد هنا، وماشي كنزيدو جمع، كنزيدو ضرب. وملي تنضرب واحد العدد هنا او هنا او هنا راه كيتضرب في هاد الكوفيسيون وفي هذا. لا زدتو هنا كيتضرب هنا، زدتو هنا تيتضرب هنا، زدتو هنا تيتضرب في هذا ديال ان اللي عندها واحد وكيتضرب في هاد ثلاثة. مزيان. دابا الازوت شحال عندي هنا؟ عندي واحد. وشحال عندي هنا؟ عندي جوج. اذا غادي نيكيليبري الازوت، غادي نضرب هنا في جوج. واحد في جوج هي شحال؟ هي جوج. اذا ازوت عاولي ايكليبري. لكن هاد الجوج فين غنزيدها؟ خصني نزيدها في لابور. فين كاين الازوت غنزيد؟ كاين هنا. اذا هنا غادي نزيد جوج. اذا جوج في جوج هي جوج. اذا الازوت دابا ولا جوج. واضح؟ لكن ملي زدت هاد الجوج هنا غتزاد حتى ديال على الهيدروجين. اذا جوج في ثلاثة هي ستة. اذا الهيدروجين ما بقاش ثلاثة ولا ستة. واضح؟ اذا الا ولا الهيدروجين عندي هنا ستة وهنا عندي جوج، اذا شنو العدد اللي غادي نضربو في جوج يعطيني ستة؟ اذا هو ثلاثة. جوج في ثلاثة هي ستة. اذا هاد ثلاثة هادي فين غنزيدها؟ عندك تزيد ستة، راه النتيجة هادي. اذا هاد ثلاثة فين غنزيدها؟ هنا هاد ستة مكتوباش هنا باش ما تسلفوش. اذا باش نحصلو على ستة هنا بحال هنا نضربو هنا ثلاثة. اذا هاد ثلاثة غنزيدوها هنا. ثلاثة في جوج هي ستة. اذا الى عاودنا دابا حسبنا غنلقاو ازوت شحال عنده جوج. مزيان. شحال عنده هنا؟ جوج في واحد هي جوج، عنده جوج. مزيان. الهيدروجين عنده ثلاثة في جوج هي شحال؟ هي ستة. مزيان. شحال عنده هنا؟ جوج في ثلاثة هي ستة. واضح؟ اذا ليكواسيون دابا راه ايكيليبري. هادشي اللي طلب مني، قال لي ايكيليبري لي زيكواسيون سويفونت. واخا ندوزو دابا ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الاولى عندنا SO2 بلس لو ديوكسيجين كيعطينا الاكسيد ديال السوفر. اذا نفس الطريقه. شنو هما لي زاتوم اللي عندي في الرياكتيف؟ عندي اس وعندي او. شكون هما لي زاتوم اللي عندي في لي برودوي؟ عندي اس وعندي او. شحال عندي ديال اس هنا؟ واحد. شحال عندي ديال او؟ عندي 4. شحال عندي ديال اس هنا؟ واحد. شحال عندي ديال او؟ عندي 3. دونك كما كتشوفوا في السوفر راه ايكيليبري، لكن اوكسيجين ني با ايكيليبري. عندي هنا 4 وعندي هنا 3. اذا كما كتشوفوا ان هنا السوفر عفوا الاكسجين هنا كاينه في دو رياكتيف. كاينه في هذا الرياكتيف الاول وفي هذا الرياكتيف الثاني. لهذا غادي نيكيليبري هنا. دونك هنا عندي 3 وهنا عندي 4. دونك
شنو العامل المشترك بين 3 و 4؟ هو 12. لكن الا جينا نيكيليبريو هنا ما غادا نزيدو نصعبو علينا الامور. اذا انتبهوا معايا، الا ضربنا هنا في جوج، نضربو هنا في جوج، شحال غيولي عندنا ديال السفر تا واحد تضرب في جوج، اذا غيوليو عندنا جوج. الاكسجين شحال غيولي عندنا هنا؟ جوج 4 زائد الجوج 6. اذا غيولي 6، مبقاش 4، غادي يولي 6. اذا السفر ولا 6. واضح؟ وهنا عندنا السفر واحد، اذا وهنا عندنا جوج، اذا حتى هنا خصنا نضربو في جوج. الا ضربنا في جوج خصنا نزيدو هنا. اذا هاد جوج ملي زدنا هنا، جوج في واحد هي جوج، ها السفر ولا جوج، وجوج في ثلاثة هي 6. ضربنا في جوج عاد ضربتها في هاد 3، اذا ولات 6. اذا عندنا هنا السفر جوج وهنا جوج، والاكسجين عندنا هنا 6 وهنا جوج، 3 في جوج هي 6. وهكا ليكواسيون كتكون ايكيليبري. واضح؟ ليكواسيون اللي من بعد هاد ليكواسيون هادي ديال لا كومبيسيون ديال الكربون، دونك عندنا الكربون والديوكسيجين كيعطيونا هنا سي او اللي هو لو مونوكسيد. لكن نورمالمون هاد لا كومبيسيون خاطئه، خصو يكون كيعطيونا لو ديوكسيد دو كربون، لكن حنا نمشيو معاه في هاد المعطى اللي عطانا. واضح؟ نورمالمون خصو يكون هنا ديوكسيد دو كربون. داكور. دونك هنا لا بغينا نيكيليبريو هاد ليكواسيون هادي، شحال عندنا ديال الكربون؟ عندنا واحد، الاكسجين عندنا جوج، كربون هنا في لي برودوي واحد، الاكسجين عندنا واحد. دونك هنا عندي هنا واحد وهنا واحد، كربون ايكيليبري. الاكسجين لا، عندنا هنا جوج هنا واحد، دونك باش نيكيليبريو الاكسجين غنضربو هنا في جوج. دونك الا ضربنا هنا في جوج، فين غنزيدو هاد جوج؟ خصنا نزيدو هنا. دونك جوج في واحد هي جوج. دونك دابا الاكسجين هو ايكيليبري. لكن ملي ضربت في هاد الجوج الكربون تغير، لان هاد الجوج هادي تضرب في لا مولكول كامله. اذا انت هنا خصني نضرب هذا في جوج، هي هادي. واضح؟ دونك الكربون ولا عندي هنا جوج لكن هنا واحد، دونك هنا باش نرجعها جوج غادي نضرب في واحد، عفوا في جوج. اذا هنا جوج ديال الكربون. دونك هكا كتكون ليكواسيون ايكيليبري، جوج ديال الكربون، جوج ديال الكربون، جوج ديال الاكسجين، جوج ديال الاكسجين. ندوزو ليكواسيون اللي من بعد اللي هي ليكواسيون ديال لا كومبيسيون ديال الايثان. الايثان C2H6 plus O2 كيعطينا CO2 plus H2. دونك شكون هما لي زاتوم اللي عندي في لي رياكتيف؟ عندي الكربون، عندي الهيدروجين، وعندي الاكسجين. في لي برودوي عندي الكربون، عندي الهيدروجين، وعندنا الاكسجين كاين هنا وهنا. دونك شحال عندي ديال الكربون في لي رياكتيف؟ عندي جوج. شحال عندي ديال الهيدروجين؟ عندي 6. شحال عندي الاكسجين؟ عندي 2. شحال عندي ديال الكربون في لي برودوي؟ عندنا اطوم وحده. شحال عندنا ديال الهيدروجين؟ عندنا جوج. شحال عندنا ديال الاكسجين؟ عندنا في هاد لا مولكول جوج وعندنا هنا واحد، اذا جوج زائد واحد هي 3. دونك كيفاش غنتعامل معها باش نوزنها؟ دابا كتلاحظوا عندنا 3 لي زاتوم هنا و3 لي زاتوم هنا، الاعداد كلها غير متوازيين. هنا هذا كربون جوج وهنا واحد، الهيدروجين هنا 6 وهنا جوج، الاكسجين هنا جوج هنا 3. دونك هنا باش غادي نبدا، سواء نبدا بالكربون سواء نبدا بالهيدروجين. واضح؟ ما نبداش بالاكسجين. علاش؟ لان الاكسجين كاين عندي في هذا البرودوي وكاين في هذا البرودوي، كاين في دو برودوي، دونك ما خصنيش نبدا به هو الاول. دونك سواء نبدا ايكيليبري الكربون هو الاول سواء الهيدروجين. مزيان. دونك نبداو بالكربون. حنا شحال عندنا الكربون؟ هنا عندنا جوج وهنا واحد، دونك هنا خصنا نضربو في جوج. دونك هاد جوج فين نزيدها؟ غادي نزيدها هنا. دونك جوج في جوج هي جوج. لكن ملي ضربت هنا في هاد الجوج هادي غتزاد تاع الاكسجين. دونك شحال ولاو ديال الاكسجين هنا؟ جوج هي شحال؟ هي 4 زائد واحد هي 5، ولكن خليها بلاتي. دونك الهيدروجين شحال عندنا هنا؟ 6. وشحال عندنا هنا؟ جوج. اذا باش نلقاو 6 غادي نضربو هنا في 3. اذا جوج في 3 هي 6. واضح؟ دونك فين غنزيد 3 غادي نزيدها هنا. دونك 3 في جوج هي 6، اذا ولا الهيدروجين 6، لكن هاد 3 تزاد حتى على الاكسجين. دونك 3 في 1 هي 3 وجوج في جوج هي 4، اذا عندنا هنا 4. واضح؟ جوج هي 4، وهنا عندي 3 في 1 هي 3، اذا 4 زائد 3 هي 7. اذا الاكسجين دابا ولا 7. دونك عندي هنا 7 وهنا جوج. دونك شنو هو العدد اللي نضربوه في جوج يعطيني 7؟ اذا العدد اللي نضربوه في جوج يعطيني 7 هو 7 على
هو 7/2 لاننا ما خصنا نزيدو واحد العدد بالفاصله هنا. دونك هنا غادي نضرب في 7/2. ومن طبيعه الحال ما خصنيش نخلي هاد الكسر هذا، خصني نحيدو. باش نحيد الكسر غادي نضرب ليكواسيون كامله، غادي نضربها فوا 2. لكن دابا هاد 2 دابا هنا فين كتخلقوا، دابا فهمتيني ان خصنا نضربو في 2 باش نحيدو هاد الكسر. ملي كتجي تضرب كتبقى تضرب هذا في هذا، لا كنضربو هنا قدام في العدد اللي كاين قدام لا مولكول. واضح؟ دونك هاد جوج غنضرب هنا تعطينا هي 2 سي 2 اش 6 لان هاد المولكول ما عنديش الحق نغيرها، ما يمكنش ترجع هي سي 4 اش 12 خطا. واضح؟ ما كاينش هاد لا مولكول اصلا. استسمح. دونك هاد الجوج غنضربها في 7/2. جوج مضروبه في 7/2 هي 7، اذا بلس 7 ديال او 2 il donne 2 fois 2 هي 4. دونك هنا يولو عندنا 4 molécules ديال CO2 plus 2 fois 3 هي 6 ديال لي موليكول ديال H2O. دابا شنو المعنى ديال هذه الكتابه بعدا؟ المعنى ديال الكتابه يعني ان عندي جوج في هاد لا رياكسيون، عندي جوج لي موليكول ديال هاد الايطان، وعندي 7 لي موليكول ديال O2. شنو ننتج عليهم؟ غينتج عليهم 4 لي موليكول ديال H2O، وغينتج عليهم 6 لي موليكول ديال الماء. دونك الا حرقنا جوج لي موليكول ديال C2H6 في خصنا 7 لي موليكول ديال O2، وبالتالي غادي ينتج عليهم 4 لي موليكول ديال CO2 وغينتج عليهم جوج لي موليكول ديال H2O. دونك هذه هي ليكواسيون ايكيليبري. هذا الشيء اللي هضرنا عليه في الاخر هذا باش تفهموا. اذا هذا الشيء هو اللي خصنا نديروه باش ايكيليبريو ليكواسيون. واضح؟ تري بيان. نرجعوا للكونترول ديالنا. دونك ليكزارسيس 2 on réalise la combustion complète ديطان. يعني هاد ليطان اللي هضرنا عليه قبيلات عندو لا كومبيسيون كومبليت. ليطان بلا ما تخلع لك ليطان بحالو بحال البيوطان، بحال تقول البيوطان، لكن هذا غاز واحد اخر وهذا غاز واحد اخر بطبيعه مختلفين، لكن نفس لا كومبيسيون. كيلو لو كومبيستيبل. دونك حنا شنو حرقنا؟ اي كيلو لو كومبيو. شنو حرقنا البيوطان. دونك لو كومبيستيبل هو البيوطان. عفوا مش من البيوطان، حنا حرقنا البيوطان، لا حنا حرقنا الايطان. شو البيطان؟ استسمح. دونك حنا حرقنا الايطان هذا. واضح؟ تري بيان. وشكون هو اللي كيحرق الايطان؟ فين حرقناه؟ بطبيعه الحال نحرقوه في لو ديوكسيجين. دائما لو كومبيرون هو لو ديوكسيجين بالنسبه لينا. واضح؟ تري بيان. كيل سون لي رياكتيف دو سيت رياكسيون؟ شكون هما لي رياكتيف؟ دونك لي رياكتيف هما اللي تفاعلوا. شكون اللي تفاعل؟ الايطان. مع من تفاعل الايطان في نظركم؟ تفاعل مع لو ديوكسيجين بطبيعه الحال بلس لو ديوكسيجين. هادو هما لي رياكتيف، هما اللي كيتفاعلوا. تري بيان. كيل سون لي برودوي؟ دونك حنا قلنا اون رياليز لا كومبيسيون كومبليت. ملي كنقول لا كومبيسيون كومبليت قلت لكم راه بحال ديال البيوتان. دونك لي برودوي يكونوا هما الديوكسيد دو كربون اي لو والماء، يعني ثنائي اكسيد الكربون والماء. تري بيان. من بعد اكريغ لو بيلون دو سيت كومبيسيون. البيلون يكون فيه ايطان، يعني المعادله كامله. ايطان réagit avec le dioxygène. éthane réagit avec le dioxygène. شنو كيعطينا؟ كيعطينا ديوكسيد دو كربون بلس لو واضح؟ بي lorsqu'on brûle دابا نحرقو 44 غرام ديال البروبان. هذا سي 3 اشويت ماشي اللي كنهضروا عليه قبيله. واخا دون دو ديوكسيجين حرقناه في لو ديوكسيجين. il se forme تكون لينا 132 غرام ديال ديوكسيد دو كربون. راه بحال هذا كومبيسيو. دابا غيرناه هذا نديرو في بلاصتو بروبان اللي عنده سي 3 اشويت. شنو نتج لينا؟ نتج لينا 132 غرام ديال ديوكسيد دو كربون ونتج 72 غرام ديال لو. اكريغ ليكواسيون بيلون دو سيت رياكسيون. بحال هادي نحيد الايطان ونرجع البروبان. شكون الرياكت؟ لو كومبيرون ولا ديوكسيجين؟ دائما لاحظتوا ان في لا كومبيسيون كومبليت ديال هاد المواد هادو
ايثان، ميثان، بروبان، بوتان، كلهم دائما بحال بحال. دونك هادشي اش كيعطينا إل دون كوا؟ إل دون ديوكسيد de carbone plus l'eau. Très bien. Quelle est la masse d'oxygène consommée au cours de cette transformation؟ واخا دابا هادشي اللي غنكتب لكم هنا ما خصكمش تكتبوه نتوما، خصكم تكتبوه في الوثائق. شحال عندنا حنا ديال البروبان؟ عندنا 44 غرام ياك. شحال عندنا لا ماس ديال الاكسجين؟ ما عرفناش، الا نقلبوا عليها. شحال نتج لينا ديال ديوكسيد دو كربون؟ 132 غرام. ها هي قالها لينا. شحال نتج لنا ديال لو؟ 72 غرام. الماء نتج 72 غرام. دونك حنا دابخي داك لا لوا دو لا كونسيرفاسيون دو لا ماس، يعني من خلال داك القانون ديال لا كونسيرفاسيون ديال لا ماس دي برودوي توجور ايغال كتساوي لا ماس دي رياكتيف. يعني ان لا ماس ديال لي برودوي خصها كتساوي لا ماس ديال لي رياكتيف. اذا هذا اش كيعني؟ هذا كيعني ان 44 غرام. نرجع السطر لان المكان ما غاديش يكفانا. شحال عندنا ديال في الرياكتيف؟ شحال عندنا 44 غرام زائد لا ماس ديال الاكسجين اللي كنقلبوا عليها، لا ماس ديال او 2 اللي معداش. هادشي شنو كيساوي؟ كيساوي 132 غرام ديال ديوكسيد دو كربون زائد شحال؟ زائد 72 غرام. واضح؟ اذا هذا يعني ان لا ماس ديال او 2، هاد لا ماس هادي ديال او 2 هادي غندوزوها للجهه الاخرى. بعدا قبل ما ندوزو نجمعو هادي 132 زائد 72، اذا هي 204. هاد المجموع هذا، اذا هذا يساوي 204، وهذه ندوزوها للجهه الاخرى نغيروا لها الاشاره تولي ناقص 44. اذا هذا غيعطينا ان لا ماس ديال او 2 اش غتساوي؟ هي 204 ناقص 44، اذا هي 160 غرام. دونك لا ماس ديال او 2 هي 160 غرام. وما ننساش الوحده ضروري لونيتي هي الغرام. L'exercice 3 pour préparer son dîner، يعني باش واحد يوجد الغدا ديالو ياك العشاء. امين بلاس اون كاسرول، يعني امين غادي يطيب الغدا حاذق تبارك الله كيعاون الوالد ديالو مرضي الوالدين مزيان. لا فلام دو كولور جون دون كويزينيير alimentée par le gaz naturel butane. دونك ديك البوطاغاز اللي عندهم في الدار هي فيها البيوتان، فيها الغاز ديال البيوتان. لا كاسرول نوارسي، يعني ديك ولا سوداء، ديك الكاسرول اللي كان كيطيب فوق منها هي اللون ديالها. الكاسرول محطوطه هنا من طبيعه الحال ياك اللي كيطيب فوق منها، اللون ديالها ولا اسود ياك، بدات كتظهر على اسود. علاش؟ لان كما كتشوف هاد الافلام جون. Quel est le produit formé responsable de dépôts noirs sur la casserole؟ شكون هو داك العنصر اللي مسؤول تيخلي لنا الاواني يوليو كحلين؟ دونك هنا لا كونديسيون انكومبليت. دونك البرودوي اللي كيخلي شكون هي لاطوم اللي عندها اللون ديالها اسود نوار؟ دونك هي لو كربون. دونك لو كربون هو ليليمون ريسبونسابل على لو ديبو نوار هذا. La combustion de butane est-elle complète ou incomplète? Justifie ta réponse. Ben, la combustion incomplète. L'âge incomplète. Il y a incomplète car la flamme est jaune. C'est l'oula. بغيتي تزيد justification واحدة أخرى. Et ce produit لو كربون، يعني اللي ينتج لنا الكربون راه كتكون لا كومبيسيون غير كامله دائما. اما الا كانت لا كومبيسيون كومبليت شنو كينتج لنا؟ كينتج لنا لو ديوكسيد دو كربون اي لو. تزادت شي حاجه راه كتولي كومبيسيون انكومبليت. لو برûleur est donc mal réglé. Faut-il augmenter ou réduire le débit du butane؟ دونك دابا هذاك
الراس اللي كنفتحو به حنا، قال لك اسيدي داك المدخل ديال الهواء اللي كيدخل منه الهواء، دابا الغاز هو كيطلع من هنا، وعاد عندنا المدخل ديالو ديال الاكسجين هنا. قال لك المدخل ديالو ديال الاكسجين راه مالغيكلي، يعني ما مرطبش مزيان، ما مقادش. دونك واش خصنا نسدوه ولا نفتحوه؟ دونك حنا باش تكون لا كومبيسيون كومبليت شحال كيفاش خصها تكون لا كونتيتي هذه؟ خصها تكون كبيره. دونك اون دوا اوفغيغ، ولكن هو قال لك واش اون دوا ريدوير ولا اون دوا اوغمونتي. دونك اون دوا augmenter le débit de butane. Donc il faut augmenter le débit de butane. عفوا استسمح ماشي دو بيوتان، دو ديوكسيجين. دابا هنا انا كنت غادي نتصيد انا بحالكم، انا راه كونترول بيني وبينكم اول مره كنشوف. تري بيان. دونك هنا لاننا عاد نثبت لها نتبعش لها قبيله شنو هو، لانه هنا قال لنا لو، قال لك لو ديبي ديال البيطان ماشي ديال الاكسجين. دونك هنا باش العافيه تقل، هاد الديبي ديال الاكسجين ديال البيطان اللي كيطلع، لان هنا كتدخل واحد الكميه قليله ديال الاكسجين. دونك باش تكون هاد الكميه ديال الاكسجين القليله اللي كتدخل كافيه لهاد البيطان اللي كيطلع، دونك شنو خصنا نديرو؟ اون دوا ريدوير، خصنا نقصو من الكميه ديال البيطان. دونك il faut réduire le débit de butane. واضح؟ تري بيان. اما الا هضر لينا على الديبي ديال الاكسجين كما كنت خاطئ في الاول، ديك الساعه خصنا نقولوا اون دوا اوغمونتي، خص لا كونتيتي تكون كبيره. واضح؟ دونك هكا كنكونوا سالينا الكونترول. توفيق للجميع، وما تنساوش تشاركوا مع جميع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش كذلك راه لي الكونترول الثالث ان شاء الله تبارك وتعالى غادي نحط لكم هاد السيمانه هادي، غادي نحط لكم مجموعه ديال النماذج باش تحصلوا على نقاط ممتازه. وكما شفتوا في التعليقات راه تبارك الله الدراري كيحصلوا على نقاط ممتازه، والبنات كذلك 18 19، لكن انا كنبغي 20 على 20. نتمنى كامل ان شاء الله تبقاو تحصلوا على 20 على 20 من خلال متابعتكم للقناه ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.